السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى ان هاد الايام اللي دوزتو، هاد النص من رمضان، دوزتوه بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. ودابا خليكم معنا مع الفيديو جديد. Hola a todo el mundo que nos esté viendo. Espero que habéis pasado unos buenos días de Ramadán, ya que llevamos la mitad del mes. وصافي، دابا وصلنا تبارك الله راه النص ديال رمضان، يعني راه ما شاء الله هاد العام هذا راه داز، يعني راه داز بواحد السرعة ما شاء الله وخلاص. اليوم جينا بينا نشاركوا معكم واحد طارطه، لا ما عرفتش سميتها. هاد الكيك. واحد الكيك ولا طارطه فحال فحال. المهم بينا نشاركوه معكم هاد الطارطه اللي دايرة ترند في مواقع التواصل الاجتماعي، بالاخص في التيك توك. والمشكلة فيها هي سميتها، هي الطارطه زوينة وسميتها، السمية ديالها عندنا حنا في المغرب شوية ما هياش. المهم غنسميوها كيكة احمد، احمد الهامل او الهاتر. اش غادي نحتاجو فيها؟ غادي نوريكم اش غادي نحتاجو فيها. Vale, pues los ingredientes son estos. Cacao en polvo, chocolate, nata para montar, leche condensada, crema de esta, cereales y pues una tarta ya hecha así. كما وراتكم، عندي هنا كيكة ديال الشوكولاتة عاديه، عندي هنايا داك الجبن او الكيسو، عندي هنا الحليب المحلى، وعندي كذلك جوجات ديال القشده الطريه، وهنا عندي الشكلاط، وهنا عندي شكلاط غبرة هو اللي غادي نيت غادي نخلطهم بجوج باش اصلا غادي نسقيها، وعندي هذا النوع هذا ديال كورنفليكس هذا. انا هذه وعندي هنا هاد الثانية. وانا اختاريت هاد النوع هذا ديال هاد الزبدة هادي او الجبن. ما غنديرهاش كاملة، غندير منها شوية. نديرو شوية ديال leche condensada. الحليب المحلى صافي بارك، باش ما تجيناش حلوة ثاني بزاف من الاحسن. دوكا كاتشي. ودابا غادي نطربوا هذا الشيء. كما كتشوفوا بدلت هذا باش غنطرب، لحقاش الاخر جاني صغير وبدا طيطر ليا الكريمة. كما كتشوفوا هنايا طرينا القشده الطريه مع الحليب المحلى ومع حتى ديك الجبن اللي درنا معاها. ودابا غادي ندوزو باش غادي نقطعوا هاد الكيكه ونديروها في المول. هنا غندوزو باش نقطعوا كيكة عادية ديال الشكلاط. انا شفت بزاف كيديروا ديك الكيكه يشريوها، ولكن انا هنا فضلت ندير ديال الدار من الاحسن. هنا غادي نديروها في المول بحال هكا عاد باش غنسقيوها بالحليب ديال الشكلاط. غنزيدو في الحليب وعاد باش نزيدو داك الشكلاط غبرة باش كيجي واحد المذاق زوين. هنا نحلو هادي. دابا هنا راه الحليب عندنا سخون، يعني غادي نخلطوه، وانا غادي نكمل باش غادي نقاد هاد الكيكه هادي هنا. وهنا بعد ما ستبت ديك الكيكه في المول، دابا غادي نضغطوا عليها واحد شوية بالكاس. ودابا هنايا نبداو نكبو الشوكولاتة. ياك نهز هاد الشوكولاط نقطعو طريفين باش ندوبو، باش نديرو الصلصه كتجي فوق ال nata. Ahora vamos a coger la nata y vamos a poner encima de esta base de tarta. وغادي نكب شويه. هيا درنا ديك الصلصه ديال الشوكولاطه كيف ما كتشوفوا، واخا ملي بديت نحرك فيها شويه تحركات ليا الكريمه، ولكن ماشي مشكل. وهنا غندوزو باش غنقادو ديك ال cornflakes اللي كيكون من الفوق. هنا غنديرو شويه في هاد الصفيره هادي هكا، وغادي نزيدو عليه الصلصه ديال الشوكولاطه. هذا داك الشوكولاطه باش نديرو فوق هذاك الشوكولاطه فوقو. غنديرهم هنا في السوبيره ونسدو عليه ونخلطوه بحال هكا. دوكا انا نعطيكم الراي تاعي ديال هاد الكيكه. الصراحه جات زوينه بزاف. ودابا المشاهدين كيف ما كتشوفوا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. حتى حنا درنا الترند ديال كيكه ديال احمد او كيكه الهبه. نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.